أهلا بيكم في قناة مراجعة أفلام ومسلسلات. النهاردة معانا مسلسل شد انتباه ناس كتير جدا في الفترة الأخيرة، مسلسل بطل العالم بطولة عصام عمر. عمل أكشن تشويقي متحبش بدراما إنسانية ورومانسية. بس السؤال هنا، مين فعلا بطل العالم؟ تعالوا نعرف القصة والتحليل بالكامل، وقبل ما نبدأ متنساش تعمل لايك وسابسكرايب للقناة عشان يوصلك كل جديد. الملخص العام: مسلسل بطل العالم هو عمل درامي مصري من 10 حلقات، بيجمع بين الأكشن التشويق والرومانسية، وبيتقدم بإيقاع سريع يخليك مشدود من أول حلقة لآخر حلقة. القصة الأساسية: القصة بتبدأ مع صلاح الحريف، بطل أفريقيا في الملاكمة. راجل كان على قمة العالم، لكن فجأة بيخسر بطولة العالم، ومع الخسارة دي حياته كلها بتتشقلب وبتهد. صلاح بيبعد عن الملاكمة وبيدخل عالم جديد خالص، عالم الحراسة الشخصية، البودي جارد. وهنا تبدأ الرحلة الحقيقية. دنيا وبداية الخطر: صلاح بيتكلف بحماية دنيا الجندي، بنت رجل أعمال غامض، ساب وراه ميراث مستخبي، وفي نفس الوقت ديون تقيلة لزعيم عالم المراهنات اللي اسمه سليمان المحروق. ومن اللحظة دي المطاردات بتبدأ، والخطر بيقرب، والأسرار بتنكشف واحدة واحدة. الشخصيات الرئيسية: صلاح الحريف، بطل سابق بيحاول يبني نفسه من تاني بعد ما وقع، مش بس كملاكم لكن كإنسان. دنيا الجندي، بنت محاصرة بماضي أبوها الغامض، وبتلاقي نفسها في قلب معركة أكبر منها بكتير. سليمان المحروق، الخصم الأساسي، زعيم مراهنات قاسي، بس شخصيته مش شر مطلق، وده اللي ميز الدور جدا. شخصيات داعمة قوية زي محمد لطفي وأحمد عبد الحميد، ووجودهم أدى ثقل وعمق أكتر للأحداث. تطور الأحداث: صلاح بيدخل عالم الحراسة بعد ما خسر اللقب، بيتكلف بحماية دنيا وسط تهديد ما بيخلصش. علاقة إنسانية بتتبني بينهم وبتتحول لقصة حب، صراعات مع عالم المراهنات والمجرمين، محاولة إنقاذ شخصية ريعو من القتل، اتفاق مع كابتن يوسف عشان يدرب شاب جديد، البحث عن ميراث دنيا في أماكن سرية ومرعبة. والأهم، بيتم الكشف عن سر كبير وهو السبب الحقيقي ورا خسارة صلاح لبطولة العالم، إنه ضحى بنفسه عشان ينقذ شخص تاني، وده بيخلينا نشوف الشخصية بشكل مختلف تماما. التحليل الدرامي: المسلسل بيأكد على فكرة مهمة جدا، البطولة مش في المكسب، البطولة إنك تكون بعد ما تقع. وبيطرح سؤال ذكي: هل بطل العالم هو اللي بياخد اللقب ولا اللي بيكمل رغم الخسارة؟ المزج بين الأكشن والرومانسية خلي العمل متوازن، لا هو دموي بزيادة ولا هو رومانسي ممل. الأداء والإخراج: عصام عمر قدم واحد من أحلى أدواره، قوة وانكسار وصراع داخلي حقيقي. الخصم متقدم بشكل مش تقليدي، فيه شر بس فيه حتة إنسانية. الإخراج سريع، كادرات حركية، ومناسب جدا لجو الأكشن. الخلاصة: مسلسل بطل العالم مش مجرد مسلسل عن الملاكمة، دي حكاية عن إنسان وقام، خسر، وكمل، وحاول يكون بطل حتى من غير لقب. الخاتمة: لو عجبك التحليل متنساش تعمل لايك وتشترك في قناة مراجعة أفلام ومسلسلات وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد من عالم السينما والدراما. قولنا رأيك في المسلسل في الكومنتات، واستنونا في فيديو جديد.